الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. رمضان خلص ولسه مو قادرة استوعب قد ايه مر بسرعة، كأنه لسه مبارح وراح. رمضان هاي السنة كان بسيط، بس في لحظات ما بتتكرر. ضحكة خفيفة، دعوة من القلب، وأيام مرت بهدوء غريب. بين إفطار وسحور مر رمضان بهدوء. يمكن ما كان كامل، بس كان حقيقي. كان كافي يترك أثر جواتنا. أنا حاسة إني ما شبعت من رمضان، كأنه عم يخلص قبل ما أعيشه صح. ومنقعد منفكر كان لازم أعمل أكتر، كان لازم كون أقرب. بس يمكن ربنا ما بيطلب منا الكمال، يمكن بيشوف المحاولة حتى لو كانت بسيطة. ويمكن كل لحظة صادقة عشناها كانت كافية. بس الحقيقة الوحيدة إنه نحنا رح نشتاق لرمضان كتير. يا رب ما يكون آخر رمضان إلنا، ويرجع علينا ونحنا بأحسن حال. اشتقتوله من هلأ ولا لسه؟ وبين فرحتي بتحضير كعك العيد والمعمول والبسكوت وإحساس الوداع، كل قطعة كنت عم بعملها وأنا عم بقول خلص قرب يخلص. بهالفترة كنت حاسة إنه الوقت عم يركض. الأيام الأخيرة من رمضان إلها طعم خاص، فيها هدوء وفيها استعجال غريب. كل شي كنت عم أعمله كنت أعمله على مهل، وكعك العيد تحديداً كنت أعمل كل قطعة وأنا حاسة إنه العد التنازلي بدأ. فرحانة بالعيد، بس قلبي مو جاهز لسه للوداع. ريحة الكعك والبسكوت بالبيت كانت عم تعلن إنه العيد قرب. يمكن مشان هيك عملته بحب زيادة، كأنها طريقة صغيرة ودع فيها رمضان على مهلي. وانتو كيف بتحضروا للعيد؟ وشو بيكون شعوركن آخر أسبوع برمضان؟ اكتبولي بالتعليقات. وبين ما الأيام كانت عم تخلص بلشت ترتب البيت على مهل، مو بس تنظيف، كأنه تحضير لمرحلة جديدة. كل زاوية كنت رتبها كنت استقبل فيها العيد. البيت صار أنظف وأهدى وجاهز، ومعه قلبي عم يجهز للعيد. كأني عم أقول لحالي خلص العيد قرب. رح أشتاق لرمضان ولأجواء رمضان وتفاصيل رمضان، هدوء الليل واللحظات الصغيرة رح أشتاق لهالأشياء كتير. قعداتنا بعد صلاة التراويح واجتماعنا العائلي كلها رح تكون ذكريات جميلة رح تضل دافية جوات قلبي.
وأصعب لحظة على قلبي بتكون لما ببلش شيل الزينة، فجأة بحس إنه عن جد عم يخلص كل قطعة كنت شيلها، وكأني عم ودع يوم من أيامه. اللهم تقبل منا رمضان وبلغنا إياه أعواما عديدة. دايما بحب ليلة العيد إنه أهتم ببشرتي وأهديها شوية وقت لترتاح. عناية راحة نفسية بتأثر على نفسيتنا وإشراقتنا، وبتبقى هدية إلنا بالعيد. بحب أبدأها بسكراب القهوة مع السكر وزيت الزيتون، وبعدين غسول لطيف على البشرة، وبعده ببدأ أحضر ماسك الطين المغربي. عن جد من أحلى الماسكات اللي أنا بحب أعملها. بخلطه بماء الورد، وبعدين بوزعه على البشرة وبتركه لحتى ينشف، وطبعا ما بنسى إيدي. والترطيب شي مهم جدا. حاول على قد ما أقدر استخدم كريمات يكون مكوناتها بنسبة يعني 90% طبيعي. وطبعا للوش بختار نوع كريم مرطب مناسب لبشرتي، وحتى لو ما في كريم عادي ممكن استخدم السيرم وبس. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. وإجا الوقت المفضل عندي في العيد، اللي هو تحضير قهوة العيد. القهوة مو مجرد مشروب، هي لحظة فرحة وسعادة، وأحلى ما فيها إنها مرتبطة بالحب والمشاركة، مشاركة مع العيلة مع الأصدقاء، أو حتى لحظات هدوء مع النفس. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله. ولغدا العيد بحب حضر أكلات تكون سهلة وسريعة وما بتضطر إني أنا أوقف كتير بالمطبخ. فرح حضر ستيك لحم النعام مع صوص المشروم، أكلة كتير كتير طيبة. وفي إضافة يعني ما رح أقلكن قديه فرقت بالطعم لأول مرة بجربها، اللي هي المرامية. أول شي طبعا حطيت مواد الدهنية، اختاروا اللي بتحبوه، بس أنا مع الستيك بحب الزبدة. ورشة خفيفة من الفلفل الأسود. الملح دايما بضيفه بالآخر. وحطيت ورق من المرامية الخضراء. وبس اتقلى الستيك من الطرفين أخد لون شلته على جنب. وبعدين قليت هيك فصين توم بس، يعني قبل ما يتغير لونهم فورا رحت نازلة بالقطع المشروم، قليتن مع بعض لحتى تقلوا كتير منيح. وضفت معلقتين كبار من الدقيق، تقليب سريع لحتى القوام يتكاثف مع المي. رشة فلفل أسود. وطبعا لازم نظبط الملح، ظبطوا انتوا الملح حسب الرغبة. وبعدين نرجع القطع الستيك مرة تانية جواها مع المرمية كمان. بس ولا أسهل من هيك، والطعم ما رح أقولكن قد إيه مميز. حبيت أعمل مشروب منعش ولذيذ عبارة عن عصير الفراولة مع التوت، وضفتله قشطة تعطي قوام كريمي، حليب، شوية مي وسوداني.
نلغيهم خالص ونخليها عزيمه في المين. في المين عشان يمكن رمضان خلص بس الأثر اللي تركه لسه معنا، ويمكن هاد أحلى ما فيه. قولولي انتوا شو طلعتوا من رمضان وشو استفدتوا منه، خبروني بالتعليقات. بلشتوا العد التنازلي لرمضان السنة الجاية ولا لسه؟ مين مثلي؟ شوفكم بفيديو جديد قريبا إن شاء الله. سلام.